بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. باركولي يا جماعة، انا اشتريت غسالة جديدة التوشيبا الفوق اوتوماتيك ل 12 كيلو السيلفر. طبعا في فرق في السعر جامد جدا بين الالوان بتاعة الغسالة. انا لما جيت اشتري الغساله دخلت على فيديوهات كتير ودخلت على معلومات كتير وعرفت ان اول حاجه هقولها لكم السعر بتاع الغساله. النهارده الغساله بتاعتنا ب 6200 جنيه اللي هي ال 12 كيلو الفوق اوتوماتيك التوشيبا، دي احدث موديل. السعر بتاعها بيفرق عن البيضه حوالي 300 جنيه في كل موديل، يعني في ال 10 كيلو بيفرق 300 جنيه وفي 12 وفي كل الموازين بتاعه الغساله. ده الاستيكر اللي ملزوق على الغساله لو حد عايز ياخد له سكرين شوت اللي فيه البيانات والمعلومات بتاعه التحذيرات اللي بتتعمل على الغساله، يعني تشغيل وكده. انا هقول لكم كل حاجه المختص قال لي عليها لما جه يركب الغساله. اول حاجه لازم تعرفوها ان لازم حد من الشركه يجي يركب الغساله، ما ينفعش اي حد عشان يمضيلك على الضمان بتاع الغساله، عشان لو حصل فيها اي حاجه تقدري تتصلي بالشركه. لو مش المختص هو اللي مضى على الضمان خلاص كده ايه مش هتقدري تبعتي للشركه في خلال فتره محدده لو فيها اي حاجه، لو فيها اي مشكله. طبعا معانا الزراير بتاعتها هيت، انا هشرح لكم كل حاجه، المختص شرح لي كل حاجه كل التفاصيل. الحمد لله في ترجمه بالعربي، في كل حاجه في ترجمه، واستخدامها سهل جدا ما فيهوش اي مشكله خالص. بعون الله هشرح معاكم كل حاجه والدنيا باذن الله تبقى يسيره جدا. ده الزرار بتاع التشغيل بيأكد لك ان الكهرباء واصله. اول ما بتدوسي عليه كل الحاجات بتنور قدامنا علشان نبتدي نظبط البروجرام او البرنامج اللي انت هتغسلي عليه. عندنا حوالي 5 أو 6 برامج بتستعمليها في الغسيل. الزرار اللي انا بقولك عليه ده هو ده اللي هو مكتوب عليه الدورة او قرص. كويس قوي ان احنا عندنا ترجمة بيتيسر علينا الحال. ده كل ما تدوسي عليه دوسه زي ما قلتلك بتحددي البرنامج اللي انت عايزه تغسلي عليه. نكمل مع بعض يا جماعه. الغساله هي ما شاء الله ربنا يا رب ييسر الحل الجميع يا رب. شكلها طيب جدا. الاطار الذهبي بتاعها ده انا شفت اكتر من موديل ليها، بس هم كل ما بيحدثوا في الموديل بيغيروا طبعا الشكل شويه وبيخلوا الشكل اجمل، بس على ما اعتقد ان هي نفس الامكانيات بتاعتها من فتره طويله. انا وقفت التصوير ورحت زودت الاضاءه شويه علشان الزراير تكون اوضح ليكم وعلشان تعرفوا المعلومات اللي مكتوب عليها اكتر. دلوقتي اهو هنبتدي بقى نرجع تاني نشرح التحذيرات والزراير بتاعتها واللي مكتوب عليها بالظبط. اول ما بتجيبي الغساله بتتصلي ب 19 3 19 بيرد عليكي خدمه العملاء بتاع شركه توشيبا العربي، شركه محترمه جدا. بيطلب منك رقم الموديل ده. اول حاجه بتطلبها منك رقم موديل الغساله اللي هو ده. وعلى فكره 19 3 19 لازم يكون معاكي رصيد فلوس، ما ينفعش يكون معاكي باقه مكالمات. تمام. بيجي المندوب يطلب منك شهاده الضمان ويديلك عليها بعد بالظبط ان شاء الله حوالي 48 ساعه، يعني بيعدي يوم واليوم الثالث بيكون عندك 48 ساعه، يعني اليوم اللي انت اشتريتيها فيه يعدي، تاني يوم لا ثالث يوم بيجيلك. بيبتدي هو تركيبها سهل، بس هو اهم حاجه عشان يمضي على شهاده الضمان. بصوا شكل الاطار بتاعها، بصوا الباب او الباب بيفتح كده، ده ما شاء الله يعني شكله جميل. دي الحله بتاعتها من جوه، الحله بتاعتها من جوه دي 12 كيلو، ممكن تغسلي فيها مفرش قطيفه ماشي خفيف لحف فايبر صغير، لكن كبير لا، كبير 17. بطانيه عايزه برضو لو بطانيه صغيره ماشي، لو بطانيه كبيره لا، ده عايزه 17 كيلو، لكن 12 كيلو حمولتها ممكن مفرش قطيفه. ده معانا الدرج اللي بتحطي فيه المسحوق والدوني. ده هنا بيتحط هنا الدوني او المعطر اللي انت عايزه تحطيه في الغسيل، وهنا بيتحط المسحوق اللي هو الحبيبات. تمام. معانا ما شاء الله بصوا الحله من جوه، طبعا هي لسه جديده
يعني ما غسلت فيها غسله تقريبا واحده، وقلت قبل ما يعني يحصل فيها اي حاجه افرجها لكم وهي جديده. ده اللي بتحطي هنا اللي هو السائل، لو في مسحوق بيبقى جل اي مسحوق جل انت عايزه تحطيه هنا لازم بصي بتقفلي كده، بتسمعي تكه وانت بتقفليها عشان تتاكدي انها مقفوله بالظبط. وانا دورت لكم الحله عشان يبقى الصوره اوضح. ده قلنا هتحط اي حاجه لزجه، برسيل جل، اي حاجه جل، وقفلناه وسمعنا التكه بتاعته. ده بقى الفلتر. كل اللي بيشتكي من الغساله انها بتوبر مش واخد باله من الفلتر ده، يا جماعه الفلتر ده مهم جدا. الفلتر ده كل 3 غسلات او غسلتين بتروحي فاتحاه كده، يعني ممكن بعد حبه لما اغسل هوريكم بيتفتح كده، تتزقي دي كده لتحت، بيبقى مليان من جوه هنا اتربه ووبره وحاجات، بيبقى لامم الشوائب بتاعه الميه. لازم كل 2 3 من الغسيل افتحه وانضفه واغسله تحت الحنفيه، واروح مرجعاه تاني مكانه. برده بيبقى له كده داخله كده وتكه، برده لازم تسمعيها كويس جدا. كده دي الحله بتاعه الغساله اتفقنا ووريتها لكم ما شاء الله. هنقفل بقى دلوقتي باب الغساله واوريكم بقيه الزراير من بره ازاي نظبط الكرسي بتاع الغساله ويبقى الغسيل مظبوط تمام. عندنا طبعا ورا مدخل للميه السخنه ومدخل للميه البارده، الاحمر ده للميه السخنه والابيض للميه البارده. انا معجبه جدا بالاطار الذهبي ده. هنرجع تاني للوحه الزراير اللي هنظبط منها البروجرام اللي انت هتغسلي بيه. عندك للبطانيه وعندك الغسيل العادي وعندك اللي عايز تغسلي غسيل تقيل. هنظبط ده كله. اول حاجه ندوس على الزرار قلنا اللي بيثبت ان الكهرباء واصله وينور لنا كل الحاجات ديت، وبنروح للزرار اللي مكتوب عليه الدوره بتاعه الشغل. كل ما ادوس دوسه على الزرار ده بيتغير البروجرام. اول بروجرام ادوس دوسه ده الاعتيادي اللي هو بيقعد 12 دقيقه، يمكن 12 دقيقه قليلين، فانا كل مره بزود على النقع. عندنا تاني دوسه البرنامج التاني اللي هو اللي تقيل بيغسل غسيل بشكل شديد شويه. التالت اللطيف ده اللي هو يعني بصي بيلف الغسيل بلطف غير عادي يعني. وبعدين البطانيه، وبعدين النقع لو انت عايزه النقع ده بيوصل ل3-4 ساعات، ودوت لو انت عايزه تنضفي الغساله وهي فاضيه. كل ما دوسه على الزرار بتاع الكرسي ده كل مره بيتغير البروجرام. ظبطنا مثلا البروجرام على الاعتيادي، عندنا هو مستوى الميه بيتملي يعني لوحده، هو بيظبط لوحده مستوى الميه على بناء على البرنامج اللي انت ظبطتيه. بتدوسي اول حاجه، هو اقصى حاجه 12 دقيقه في الغسيل، يمكن ده من عيوبها يعني، انا شايفه ان 12 دقيقه قليلين. ده بتظبطي اللي هي مرات الشطف، انت عايزه تشطفي مرتين، عايزه تشطفي مره، عايزه الشطف يبقى زياده بتعمليه فوق، يعني بيبقى الشطيف ده اكتر من دوره او دورتين. تالت زرار اللي هو ده اللي بيظبط مرات العصر وانت بتعصري، عايزاه وهو بيعصر يلف دقيقه ولا يلف 5 دقايق ولا يلف 9 دقايق. ظبطنا الشطف والدقايق بتاعه الدوران. هنروح بقى للزراير ديت. الزرار ده يعني المختص قال لي تجفيف سريع جدا، ممكن تخرجي الغسيل تحطيه على المكوى على طول، ما تنشريش فيه خالص. ودوت بتغسلي الغسيل لو انتي موظفه وخايفه مثلا تغسلي الغسيل يقعد ساعه وبعدين يقعد 4-5 ساعات لما تيجي يكمم او يكمكم، فبتروحي تظبطي ده ان الغسيل يبدا بعد 4 ساعات. يعني انت بتظبطي ان هو يفضل في الغساله ويبتدي قبل ما تيجي بساعه يكون مخلص. ودوت بتختاري درجه حراره الميه اذا كانت سخنه قوي ولا اذا كانت دافيه ولا اذا كانت بارده. دول الزراير. وطبعا اخر خالص بعد ما بتظبطي البروجرام بتاعك بتروحي دايسه على كلمه البدء ستارت، وتسيبي بقى الغساله مع نفسها تغسل. وما شاء الله يعني بتغسل وبتطرد والدنيا جميله جدا ومريحه معايا جدا. انا غسلت عليها مره، وعلى ما جهزت الفيديو عملت له مونتاج، طبعا استعملتها كتير والحمد لله ما شاء الله تبارك الله. هي يمكن العيوب بتاعتها اللي انا يعني لاحظتها
ان هي بس ال 12 دقيقه بتوع الغسيل دول قليلين، فانا بضطر احطه دايما على النقع وبعدين اعيد البرنامج من اول وجديد. طبعا قلنا ده مدخل الميه السخنه، والناحيه التانيه ده مدخل الميه البارده. تمام. في ايه كمان ممكن نقوله؟ في تحذيرات اهي برده لو انتوا عاوزين تشوفوها تاخدوا لها برده سكرين شوت او حاجه. انا هوريكم كل حاجه في الغساله. متفقين؟ تمام. في اي حاجه تاني؟ لو في اي حاجه تاني يا جماعه في ملحوظه تاني. بصوا ما شاء الله، دي ملحوظه يمكن بقى حاجه مع التقدم بقى بتاع المواقع الالكترونيه، انك انت ممكن تخشي على موقع الشركه من الباركود ده اللي هو محطوط على الغساله. لو انت حطيتي عليه الموبايل بتبصي تلاقي نفسك داخله على موقع الشركه. هو الرقم اللي احنا بنتصل بيه 19 بيدخلك. عايزه تعملي شكوى، عايزه تعملي طلب، عايزه تعملي اي حاجه. ده طبعا بيسهل علينا الدنيا مع زياده التكنولوجيا اللي موجوده. الغساله اللي هي السيلفر اغلى من البيضه ب 300 جنيه. البيضه بتبقى اقل في السعر. ما شاء الله البودي بتاعها اهو جميل جدا ما شاء الله. ربنا يا رب يوسع علينا جميعا. واتمنى ان انا اكون لميت بالمعلومات اللي انتوا عايزين تعرفوها كلها. لو انا بقالي مثلا حابه بستعملها، لو انتوا عايزين تسالوني اي حاجه في التعليقات ابعتولي في التعليقات وانا هرد عليكم واقول لكم لو انا اكتشفت اي عيب تاني موجود في الغساله.